غير منتخب وفقط، كاين شي حاجة اخرى. منتخب ونشجعوا بلادنا، ولاد بلادنا وبنات بلادنا، شجعوا المنتخب. جماعة وطوي راك شتي وش نايض عليها والهضره الخاويه وكذا. ما كاينش شي فرقه اخرى تشجعوها، تشجع بلادك، المنتخب ديالك، جماعة وطوي وهي غادية. يعني نشجعوا المغرب صافي. نيجيريا واش قالوا فينا قبل اللعابه وكذا، وفي التالي واخا هكا المدرب ديالهم مزيان وهذا. شفتوا مصر المدرب ديالهم واش قال فينا، يعني واش شجع حتى واحد. شجعوا الجزائريين جايين حتى تمايا وكذا، خصو les coachs روينه في الكوزينة الشي، يعني كلشي غاربينا من التنظيم. حتى السينيغال راك شتي المدرب ديالها واش كان يقول، قال لك شجعي بلادي وجماعة وطويل، نعرف بلادي، شجع حتى شي فرقة أخرى خاطيني أنايا، وما نشجعو حتى فرقة، حتى منتخب ما نشجعوه، المغرب وفقط، وديما منتخب، وإن شاء الله الكاس نديوه في بلادنا، وديما منتخب، ولا عزاء للحاقدين. هما دوك الجيران راهم غيبكيو. أحسن تنظيم بدون افتخار، أحسن تنظيم هو المغرب، وأجمل تنظيم هو المغرب، الانضباط والتنظيم والملاعب عالمية وكل شيء عالمي، ونحن المغرب أحسن تنظيم وأحسن فريق والرابع عالميا، ونديو هاد النجمة الثانية، وديما مغرب. والحاسدين يبقاو حاسدين، يبقى غير يشوف، وما نشجعو حتى منتخب خطرة أخرى، وما نمشيو حتى مع واحد خاطينا، حنا نبغيو غير المنتخب المغربي وديما مغرب.